تعيطوش. او امينو هاي هاي اودي، واش من غاية اخويا؟ على غير خير. الشيبانيه راها مريضه وغادي نديرو لها opération، راها grave، وراك تعرف راني نلمد لها ما عند كاع اللي نعرفها. عاوني بالمكتوب اللي كاين وعمري ولا نسالك خير. ما كاش مشكل خويا، نعاونوك، هذيك تاني يما وتستاهل خويا، تفضل. الله يجازيك خويا، ربي يحفظك ان شاء الله. ربي يشافيها مسكينه. اودي شفني هذاك اميليس كم جيتنا جديد. علاه ماله؟ امها مسكينه راه مريضه، راه grave، راهم يلقطولها. مسكينه عبالك الا نوقفوا معاه. زعما خويا لا عندك كاش تفتوفه غير عاونه. روح عندي من بعد. صح اخويا، يا من بعد ان شاء الله. زعطاو فيق اخويا الله يحفظك. اخويا ما كان والو، سلعه سلعه. شنو خصك تا؟ كاين على حساب 100 خرداله، هاتو ديك 100. هيا كيما راك روح، خير ما غادي تدي ودنك في كاغط. علاش كاين؟ راني نقول لك روح. كي دايرين غاشي عميطوش. وين زعطاو؟ هاك 100 تاعك. على بيت قاري اريني؟ ما قاريت لا اريني لا اير ماكس، هذوك دراهمك. ما راكش داير حبه في راسك، راك تصدق في دراهمك. مالك السيد اللي جا عندك قال لك امه راها مريضه وعاونوني، هذيك دايرها exprès باش يروح يعمر راسه. تما الحرام حللتها على خاطره، خرج حرايمي اكثر منك. هيا زيد حلل دراهمك واعطيني 50000 تاعي فايده. و 50000 اللي باقية اش ندير بيها؟ هذيك 50 زيد عليها وشري مخ باش تولي تعرف فين من دير الخير. الوقت اللي انا فيه واعر بزاف.